نكهات عجيبة وغريبة ونادرة. الآن تابعوني لتعرفون المزيد. مرحبا، وأعرفكم على نفسي. اسمي هو أسترو هاني، واليوم عندي لكم مشروبات غازية عجيبة وغريبة حابة أجربها وأقيمها معكم. بما أن هذه حلقتي الأولى فالوضع كان يعني مو مثل اللي أنا خطط له، وكان أسرع سريع. بس خلينا نبلش قبل ما المشروبات تصير دافية نشربها بعز برودتها. والله محتار، ما أدري شنو نبلش، من وين أو أي نوع. بما أن الكل يحب الكوكاكولا أو الأغلب، فراح أبلش بالكوكاكولا. أنا شخصياً أفضل البيبسي بدرجة واحدة أكثر من الكوكاكولا، ولو ودي أقول إن أنا أحبهم بنفس المستوى. بس يلا خلينا نبلش بالكوكاكولا. عندكم كوكاكولا بليتش. لحظة، لا لازم أقرب صوب الميكروفون عشان تسمعون صوت الانتعاش. ريحته، لا خل أجربه. ريحته برتقال، طعمه تقريبا نفس البرتقال بس المصنع، او انه حلاوه البرتقال. برتقال فيك. تقييمي له 6.5، 6.5، 7 بالكثير. ما اقدر اعطيه اكثر من 7، ولكن ممكن ان البعض يقيمه اكثر من كذي. اللي بعده عندنا اخر اصدارات كوكاكولا اللي هو كوكاكولا ليج اوف ليجندز. هدية جميلة من صديقي حمني، تحية له، مشكور ويعطيك العافية على الهدية الجميلة. يلا خلينا نجربه ويا بعض. كالعادة صوت الانتعاش. ريحته ما اقدر اوصفها، بس انه حالية ممكن. طعمه على كأنه خوخ على فواكه. نكهته تحير نوعا ما، بس انه يعني مقارب للخوخ والفواكه. تقييمي له كم اعطيه؟ تقييمي له 7/10. not bad كوكاكولا. عندكم الإصدار اللي قبل هذا، كوكاكولا موف. كوكاكولا موف هدية جميلة من عيال أخوي، تحية لهم، مشكورين، يعطيكم العافية على الهدية الجميلة. ويلا خلينا نجربه ونقيمه ويا بعض. ريحته شفتوا. طبعا الاشخاص اللي يفيبون، انا ما افيب ولا ادخن، ولكن اللي يقعد يمي ويفيب اقدر اقول لكم انها نفس ريحة الفيب اللي صاير على عنب. ما ادري انتوا تعرفونه. والله العظيم نفس الريحة، نفس ريحة الفيب اللي الكلها فيها، النكهة اللي كلها فيها هي اتوقع العنب. طعمه مو عنب، ولكن طعمه كوكاكولا على شيء حلو حالي. والله يا جماعة مع اني ما اذيب، بس اقسم لكم ان هذا طعمه فيب. النكهة اللي قلت لكم عنها بس حلو، طعمه حلاوة فيب. بالضبط حلاوة فيب. اللي يفيبون ترى هذا الكوكاكولا حقكم. تقييمي له 8/10. وهذه هدية جميلة من صديقي العزيز محمد الموسوي، تحية لك، مشكور ويعطيك العافية. مكتوب اسم النكهة هني،
مشروب غازي بنكهات الكولا والبطيخ والفراولة الطبيعية. في ناس يقولون انه طعمه بطيخ وفراولة، وفي ناس يقولون انه طعمه مارشميلوز. خلينا نجرب. صوت الانتعاش قاعد. ويقول لكم ان شركة كوكا كولا سوت النكهة هذه للمشهور مارشميلو اللي هو هذا. يا جماعة قبل ما اقول اي شيء، ايزي 10 يعني 10 من 10 من اول تجربة. والله يا جماعة ريحته فعلا كأنها فراولة مخلوطة بالبطيخ بس مخففة جدا. يعني انا هذا متحسف عليه اني بطلته وراح اركنه كذي، او انه فعليا ما اقدر اشرب هذول كلهم، بس بطلتهم لغرض التجربة والتقييم. خلاص بطلته. والحين هل فعلا طعمه مقارب للبطيخ والفراولة ولا المارشميلوز؟ والجواب هو لا، مو مارشميلوز، طعمه مقارب أكثر للبطيخ والفراولة. والحين اللي بعده. للأمانة الاثنين متقاربين من ناحية الريحة والطعم، فالتقييم راح يكون نفسه، ولكن جميل. الحين لي عند أكثر كوكاكولا متحمس لها. طبعا أنا من محبين وعشاق الثمانينات والريترو، عندكم هذا الكوكاكولا اللي شكله أو ديزاينه على ريترو أو 80s أو الثمانينات. هذا صار خاص limited edition، يعني حرفيا ما يحتاج أوضح أكثر من كذي من اللبس اللي أنا لابسه. واحد من الأصدقاء اللي في أمريكا قال لي إنه طعمه مقارب للشمع، الشمع اللي احنا نشبها هذه وننور فيها ظلمة. فقلت له ليش انت شنو ماكل شمع مثلا ولا؟ انا ما ادري شلون طعم الشمع، فخلينا نشوف اذا كلامه صحيح ولا لا. صوت الانتعاش. أمانة طعمه كل شيء ما عدا الشمع. أنا أمانة ما أدري شلون طعم الشمع، ولكن ما أعتقد إنه طعم الشمع. حتى لونه كوكا كولا عادي. ريحته حلوة، ريحة عطرية على حالية نوعا ما، وطعمه في كسرة خفيفة من الحلاوة أو الفواكه أو حلاوة الفواكه نوعا ما خفيفة جدا. تقييمي له 8 من 10. والحين نجرب كوكا كولا بنكهة الليمون، ايضا هدية جميلة من والخالي عبد الله. تحية لك ومشكور على الهدية الجميلة، وعلى فكرة جايب لي من كوريا. خلينا نجربه ويا بعض. يلا. ريحته ليمون خفيف فعلا، ولكن خلينا نشوف هل طعم فعلا ليمون ولا لا. فعلا طعمه ليمون، بس المحلى ليمون حالي. حبيت طعمه، اعطيه للأمان اول مرة يعني يعجبني ليمون مو حامض، ولكن نكهة الليمون. اعطيه 8.5 او 9 من 10. امانة حبيته، حتى كشكل كديزاين حلو للأمانة. اخر مزة. يلا ننتقل حق اللي بعده. يا جماعة اقترح ان احنا ناخذ بريك من الكوكا كولا ونروح صوب البيبسي، لان في نكات وايد متحمسين اجربها، نكات اول مرة تمر عليكم، يلا نجربها. عندكم الاصدار النادر هذا، انا فعليا ربحته من شركة بيبسي، فعلا ربحته من بيبسي. كانوا مسوين مسابقة انك انت تاخذ بسكوت المطلي بالكاكاو وتحط بالنص مارشميلوز طبقتين فوق وتحت، تخلي الكاكاو يذوب وتدز لهم صورة وتدش السحب. وفعلا كانت صدمة كبيرة لي اني ربحت الاصدار النادر هذا، وما يبيعونه بالجمعيات، فقط شركة بيبسي هي اللي ترسل لك اياه. وهذه الصورة اللي انا صورتها وربحت فيها. طبعا دزولي هذا الصندوق، فاعطوني هذه الورقة اللي يقدمون فيها النكهة، نكهتهم الجديدة، واللي هي اللي صار محدود والفترة محدودة، ويقول لك انه لا تنسى تصور صورة ودز لنا وانت تشرب بيبسي سمورز.
بيبسي سمورز عبارة عن here's some more، يعني خذ المزيد. أمانة الكوكا كولا اللي على قولة صاحبي بنكهة الشمع كنت متحمس له وايد، والحين هذول متحمس لهم أكثر. عندنا نكهة الجرايم كراكر، وعندنا الشوكولات، وعندنا التوستي مارشميلو، المارشميلوز المحمش. خلينا نجرب الشوكولات. يا جماعة ريحته كاكاو. لا ريحته كاكاو يا جماعة. خلينا نجربه. ريحته شفتوا حليب كاكاو، حليب كاكاو اللي احنا نشتري من الجمعية، بالضبط نفس الريحة. نقول بسم الله. يا جماعة مستحيل هذا بيبسي. يا جماعة طعمه يعني والله العظيم ربي يشهد علي من غير أي مبالغة، طعمه فعليا كاكاو بس بالغازات. لا لذيذ يعني. هذا أمانة باللي جربناهم هذول كلهم يعطيهم 10/0. طعمه كاكاو فعلا، بيبسي كاكاو، طعمه كاكاو، حليب كاكاو، ولكن بكسرة البيبسي، بكسرة البيبسي. يا جماعة ما أقدر أوصف لكم الشعور الحين اللي قاعد أحس فيه، غير إنه والله العظيم أخيرا طاب خاطري إني جربت شيء فعلا قوي، فعلا قوي. التقييم 10/10، وإذا في مجال أعطيه 20/10. ما أدري هل راح أذوق، هل راح أجرب شيء أقوى منه؟ ما أتوقع، بس خلينا نشوف. مزة أخيرة قبل ما ننتقل حق النكهة اللي بعدها. أدري قلت آخر مزة، شيء يطيب الخاطر وزود. بيبسي كاكاو. And now we're going to try toasty. سوري معلش، خلاني أتحمس وايد الشوكولات. راح نجرب نكهة التوستي مارشميلوز اللي هو المارشميلوز المحمش. هل فعلا طعمه راح يكون نفس المارشميلوز أو لا؟ فعلا ريحة المارشميلوز خفيفة جدا. مرت علي وايد نكهات بطعم المارشميلوز، ولكن هذا يفوز بأقوى نكهة مارشميلوز. تقييمي له 9/10. النكهة الأخيرة اللي هي بطعم البسكوت، خلينا نشوفها نجربها. كأنها ريحة كأنها بسكوت بالكراميل، بسكوت مملح بالكراميل نوعا ما. خلينا نشوف إذا فعلا نفس الطعم ولا لا. ريحة نوعا ما غريبة، والطعم كذلك غريب. من وين تقولون يعني من تعب الوجه ان التقييم راح يكون يعني 5/10. للأمانة زعلان وضايق خلقي على نكهة الكاكاو. هم رد وأقول يا أخي الكاكاو حسافة إنها يعني ليميتد وما راح يصنعون منها أتوقع إلا إذا في المستقبل، أتمنى. فأقدر أقول إن هذه من ضمن أقوى النكهات اللي جربتها في حياتي. عندنا بيبسي إكس بيبس. البيبس هو معروف مارشميلوز مشهور بأمريكا اللي مغطى بالسكر اللي هو هذا. فشركة بيبسي وبيبس اتفقوا إنه يقدمون فكرة جميلة اللي هي بيبس بنكهة البيبسي. طبعا هذه النكهة أنا ما ربحتها، طلبتها من ايباي لأن ما لحقت إني تأخرت بالمسابقة وما فزت فيها. فاستاذ ايباي ما يقصر. طبعا إذا ربحته يجيبوا لك إياه بالصندوق هذا والثلاث علب كلهم نفس النكهة ويحطوا لك هذا معه. طبعا أنا البيبس نجربهم، أو حلاوة المارشميلوز البيبس نجربها، فهل النكهة نفس البيبس ولا لا؟
يلا نجرب. كالعادة صوت الانتعاش. نفس ريحة البيبس تمام. واذكركم ان الثلاث اشكال هم كلهم نفس النكهة، نكهة واحدة من حسب ما قريت. زين 10. اي 10 والله قوي. أمانة يعني هل فعلا النكهة نفس البيبس؟ نعم 7 من 10 مقاربة للبيبس. بيبسي حالي وايد على مارشميلوز خفيف بنكهة البيبس. اللي بعده عندنا دكتور بيبر بالفراولة، وعندنا بيبسي بنكهة الكراميل من اليابان، وعندنا البيبسي الشفاف. يعني هذا بروحه المفروض اسوي له حلقة كاملة او فيديو كامل عنه. عندنا من الاصدارات الجميلة اللي ابدعت فيها شركة بيبسي، النكهة الاولى كريم سودا كولا، والنكهة الثانية بلاك تشيري كولا. ايوه نجرب اول. امانة انا متحمس حق البلاك تشيري كولا، لانه يقول لك لازم تصبه بالجلاس لانه فيه مفاجأة. خلينا نشوف. لا راح نختار جلاس البيبسي طبعا. نقول بسم الله. عارفين ايش بقول؟ صوت الانتعاش. ريحته فعلا على توت، على فيمتو شوي، على خلنا نصبه. لا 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 يا شركة بيبسي، لحظة لحظة لحظة. انتوا قاعدين تشوفون الحين ولا لا؟ يا جماعة بيبسي لونه أحمر، بيبسي لونه أحمر. لا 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 لا، الصراحة يا بيبسي، الصراحة يا شركة بيبسي صدمتوني، دائما تصدموني وتلوموني ليش أحب البيبسي بدرجة أكثر من الكوكاكولا. نكهاتهم أكثر من الكوكاكولا. خلينا نشوف الطعم الحين، هل فعلا نفس التشيري بلاك تشيري ولا لا؟ الريحة يا جماعة تخرفن، جميلة. بسم الله. عرفتوا لما الواحد يدش جو ويتخيل تخيلات انه شي فجأة صار على البحر، قوة الانتعاش اللي فيه خيال. هل طعمه نفس البلاك تشيري؟ هل فعلا طعمه نفس الكرز الأسود؟ نص نص، ولكن لذيذ، ولكن طعمه جبار خيالي. يعني نسبة انه طعمه كرز أسود 5 من 10 كرز، و5 من 10 طعمه شيء حالي لذيذ. يعني لو بقول لكم الخلاصة، حلاوة على كرز أسود بس لذيذ. تقييمي له، هاني ما يصير كل شيء تعطيه 10 10 10 ولا. أنا مشكلتي صريح بالتقييم، يعني مع احترامي لآراء الناس أشوف إن هذا 10. زين الباقي اللي جراتهم 10 ليش؟ يا جماعة لأنهم قوايا، ولكن فعليا لو أحطهم يم بعض كلهم راح ياخذون نفس التقييم اللي قيمتهم 10، ما عدا بيبسي الكاكاو. قلت لكم أعطيه 20 من 10 لأنه غير عن أي نكهة أنا جربتها بحياتي. فعلا شيء غريب وعجيب. كريم سودا كولا، خلينا نشوف. أي صح ما قلت صوت الانتعاش. ريحته ما أقدر أقول ريحته غير إنه شيء حالي كالعادة. طعمه شنو طعمه يا هاني؟ طعمه كريمة بيبسي حالية، أو إنه مثلا شفتوا البيبسي لما تحطون فوق كريمة وتشربون البيبسي،
هذا اكثر وصف اقدر اقول لكم اياه، او اكثر وصف مقارب للنكهه هذه. كريحه حلو، كطعم قوي. اعطيه 9 من 10. هذا البلاك تشيري اقوى منه بدرجه، احلى منه بدرجه، بس قوي. اللي بعده احد من عشاق الماونتن ديو. وينكم يا عشاق الماونتن ديو؟ شنو مشروبك المفضل؟ كل واحد يعلق تحت شنو مشروبه المفضل، بيبسي ولا ماونتن ديو ولا دكتور بيبر ولا كوكا كولا. سمعت، لا مو سمعت، لا انا ادري بالمعلومه هذه. في شغله انا مستغرب منها، احنا العرب ليش نقول ماونتن ديو؟ هي الصحيحه ماونتن دو، حتى الشركه هي الاساسيه مالت المشروب هذا كذا فيديو قالت ماونتن دو، ماونتن دو وليس ديو. فليش احنا نقول ماونتن ديو ما ندري، ما عليه. What? No! You know what this is? It's Mountain Dew! There's just not enough for me and you! هذا بنكهة الفولتج اللي هو البلو راسبيري اتوقع. اي خلينا نشوف. ريحة التوت الازرق اللي فيه قوي. هل طعمه نفس هذا ولا لا؟ ولكن الريحة متقاربة جدا جدا. هذا راح اقول لكم قصته في نهاية الفيديو. واو واو، يعني نكهة جدا قوية، جميلة جميلة. خلنا نصب بالجلاس ونشوف لونه. زين، الريحة ريحة حلاوة توت، حلاوة توت أزرق. زين، الطعم أعطيه 8 من 10، بس لذيذ بعد. 8 قوي يعني، حبيته. هل طعمه مقارب للتوت الأزرق؟ نعم، طعمه توت أزرق على حلاوة توت أزرق وريحته توت أزرق، بس 8 من 10. اللي بعده عندنا ماونتن ديو. زين، ماونتن ديو كود ريد. منو ما يعرف كود ريد؟ خلينا نجربه شوف. ريحته غريبة، ريحته صبغ على، خلينا نشوف. نايس. ريحته فيتامين سي على صبغ على شيء غريب، والله ما ادري. المهم يلا خلينا نجربه ونقيمه. ريحته ما تساعد، يعني اقدر اقول برتقال محزر. زين 4 من 10. يلا 4 من 10. غريب، يعطيك كسرة حلاوة حلوة على شيء غريب على برتقال محزر، فما اقدر اظلمه. يمكن البعض يعطيه اكثر من كذي، فاكتفي اني اعطيه 4 من 10. واخيرا نجرب البيبسي الياباني اللي هو بنكهة الكراميل. خلينا نشوف. انا يا اخي اليابانيين يصدموني ان عليهم سوالف وحركات ونكهات غريبة، ان حتى نكهة الدياي المقرمش عندهم. بيبسي بنكهة الدياي المقرمش، نكهة الروب، نكهة الخيار، نكهة ماني قايل. المهم خلينا نجرب اذا فعلا طعمه او ريحته نفس الكراميل ولا لا.
ماكو صوت الانتعاش للأسف. واو، ريحته فعلا كراميل. الغازات اللي فيه خفيفة، كراميل مصنع بس خفيف جدا يعني. شفتوا البيبسي اللي رايحة غازاته اللي ما في غازات؟ بيبسي ما في غازات على كسرة كراميل خفيفة جدا مصنعة. 5 من 10. اللي بعده عندنا نكهة مميزة من قطر، إصدار قطري بنكهة العنب، بيبسي بنكهة العنب. هدية جميلة من أخوي وصديقي العزيز أبو عبد الله الكندري، تحية له ومشكور، الله يعطيك العافية على البيبسي الجميل. ويلا نجربه. ريحة قطر وفديت أهل قطر، وتحية لهم كلهم. هالمرة بذوق وأقول لكم الريحة والنكهة. لا تعالوا، نسيت أقول لكم شغلة، إن البيبسي هذا لونه أحمر أو عنابي غامج. لونه مو لون البيبسي العادي، وهذا لونه. شوفوا الرغوة اللي فيه ما شاء الله يعني. لا لا لا، شيء حركات يا قطر، حركات. نذوقه. منو ذايق حلاوة عنب؟ حلاوة عنب البنفسجي الغامج، كلكم تعرفون طعمه. ريحة البيبسي هذا كأنه حلاوة عنب مصنع. تقييمي 6.5 إلى 7 من 10. عشاق دكتور بيبر، هذا الإصدار خاص لكم اللي هو بنكهة الفراولة والكريم. سمعت ويقول لكم إن هذا أقوى دكتور بيبر نزل. خلينا نشوف. يا سلام، الله على ريحة الفراولة اللي عليه، دشت بأم أخلاق مخي. يلا نجربه، خلينا نشوف اللي يدعون انه هو اقوى دكتور بيبر فعلا ولا لا. خلاص انا بكنسل التصوير. لا تطلعوني كذي. والله قوي، والله العظيم الصراحة طعم وريحة وانتعاش شو اخليه يعني. صراحة قاعد اعيد النظر، يعني انا صراحة خلاني اعيد النظر باللي جربتهم، اللي اعطيتهم 10 ترى. امانة اعطيه ريحته كيك فراولة، فعلا كيك فراولة بالضبط، طعمه كيك فراولة. خليني اعطيه تجربة ثانية. أحد من 10. اللي بعده بيبسي تويست او بيبسي الليمون. خلينا نشوف هل فعلا طعمه نفس كوكاكولا الليمون ولا لا. على فكرة نكهة بيبسي تويست الليمون الأصفر نكهة قديمة مو نكهة جديدة، قطعوها لسنين طويلة وتوا يرجعونها. أمانة الإصدار القديم أنا ما لحقت عليه، فما أدري هل طعمه نفس الإصدار القديم ولا لا، ولكن خلينا نجرب. ريحته فعلا الليمون. طعمه فعلا ليمون. خلينا نجرب كوكاكولا الليمون الحين. لا، بيبسي تويست يفوز لأن طعمه ليمون أكثر من كوكاكولا ليمون. منو أحلى؟ والله مو عشان أنا أحب البيبسي، ولكن التويست أحلى من هذا درجة، فتقييمي راح يكون نفس هذا ولكن أعلى منه درجة. عندنا بيبسي فانيلا من الإصدارات الحلوة واللي وايد أحبها. أكيد أنا جربته ولكن أحب أجربه مرة ثانية وقيمة قدامكم. ريحته فعلا فانيلا وطعمه
طعمه بيبسي فانيلا، نكهة الفانيلا جدا واضحة فيه ولذيذة وحلوة كريحة كطعم. أعطيه 8/10. عندنا كوكاكولا تشيري فانيلا، هالمرة مو بس فانيلا، لا تشيري فانيلا، حتى يعني تصميم العلبة أو الديزاين مالها جدا جميل. خلينا نجربه. الريحة مقاربة من البلاك تشيري، ولكن خلينا نشوف. يعني الفانيلا اللي بالبيبسي واضحة أكثر من الكوكاكولا. طعمه حلو، ولكن أعطيه 7/10. ونكهة التشيري اللي فيه حلوة لا بأس فيها، ولكن فعليا ما حسسني بالتشيري فانيلا. وعندنا نكهة جميلة من ماونتن دو اللي هي بنكهة الكيك سماش أو بنكهة كعك أعياد الميلاد. طبعا احنا ما عندنا غير عيدين، عيد الفطر وعيد الأضحى والشي خلصين منه. يلا نجربه ونعطيكم تقييمه. واو. ما عليه، طوفوا فلسفتي الزايدة وقت التصوير. المهم ما أدري نسيت اسمه، المهم بحط لكم صورته. شفتوا هذا سبرينكلز أتوقع، ما أدري. المهم مقارب حق البسكوت ومغطى بالشيء هذا. تقييمي له بسكوت حالي على فكرة، ها. تقييمي له الصراحة 9/10. قوي، حبيته والله. يا ماونتن دو مو هينين على فكرة. هذا الإصدار لازم تربحه كذلك من ماونتن دو ويدزوا لك إياه. يلكم بهذا الصندوق اللي عليه حفلات وذكريات، مثلا السفرة أو التخرج أو الزواج، اللي هو يلكم بالشكل هذا ما شاء الله. يعني حبيت التصميم ماله جدا جميل، جدا جدا جميل. ويعطونكم معاه هذا ويقول لك احتفل معانا. الخلاصة انه يعطوكم هذه الورقة اللي على الكلام احتفل بذكرى معينة لك، وهذا ويلكم بالشكل هذا. طبعا انا اخذت واحد وخليت واحد كولكشن. معلومة للي ما يدري، انا كولكتر واجمع كل ما يتعلق بالبيبسي والكوكاكولا، مرات الماونتن دو والسفن اب. ووريكم لقطة قصيرة من فيديو انا منزله باليوتيوب لمقتنياتي لغرفتي السابقة اللي كانت عندي. كنت حاط فيها وعارض فيها كل مقتنيات البيبسي والكوكاكولا والشغلات القديمة اللي تنتمي للثمانينات والريترو والكلاسيك. الخلاصة أحب أقتني كل شيء يتعلق بالبيبسي والكوكاكولا والثمانينات والشغلات الكلاسيكية. لو تسألوني وايد مشتاق حق غرفتي القديمة، والنكات هذه كلها اللي جربناها ويا بعض، هذه كلها من ضمن كولكشناتي الخاصة. أخلص منها وراح أفضيها وأحطها مرة ثانية في رف خاص معين أو ركن خاص لها. زين هاني أنت شنو تستفيد؟ جمعت قوطي وحطيته وشي وبعدين. زين الحين أنا بوجه سؤال حق اللي يغتني الطوابع أو اللي يغتني يعني مثلا شغلات عن لاعبين كرة قدم من تيشرتات. يعني أنتم كذلك ليش تقتنون الشغلات هذه؟ زين اللي يروح السينما، اللي يغير جو، اللي يلعب كرة قدم، اللي يطالع مباريات، لغرض الوناسة، لغرض ان هالشيء يسعده. انا فعليا عندي متحف اعرض فيه الكولكشنات، لان مثلا هذول اصدارات خاصة يعني ليميتد محدودة، ما راح يصنعون منهم ابدا، فاعرضهم في غرفتي كذكرى كشيء خاص بالمستقبل. ان هذا ممكن يعني يكون لهم سعر معين، سعر ثمين، اقدر ابيعهم سعر غالي مثلا.
فمنها تزيين الغرفة كديكور، ومنها كذكرى أو إنه كشيء ليمتد أو صار خاص. وكذلك أيمع كل شيء يتعلق بالبيبسي والكوكاكولا من إكسسوارات وملابس. الحين عندنا آخر 4 إصدارات وآخر 4 نكات. طبعا الاثنين كذلك هدية من صديقي حمني، مشكور للمرة الثانية. نجرب الليمون. ريحته مقاربة جدا من بيبسي الليمون فعلا، بس هالمرة هذا لايم، الليمون الأخضر. خلينا نشوف مقارب لبيبسي الليمون ولا لا، أو في نكهة الليمون اللايم ولا لا. ريحته ليمون وطعمه ليمون، يعني جدا قريب جدا من هذا. والله اثنينهم طعمهم ليمون، ولكن يعني الليمون حالي، الليمون حامض نوعا ما. اعطيه 6.5 إلى 7 من 10. عندنا بيبسي بنكهة المانجا. انا عموما نكهة المانجا ما احبها وايد في المشروبات الغازية، ولكن نعطيه فرصة. ما راح اعطيه تقييم سيء بس عشان ان انا ما احب المانجا. يلا خلينا نجربه. واو، ريحته فعلا مانجا. نايس. طعمه مانجا، ولكن امانة حلو يعني. قبل ما اقيمه اخر مرة، امانة اعطيه 7 من 10. اللي بعده. والحين عندنا اخر نكتين، واللي اعتبرهم اندر اصدارين نزلوهم شركة بيبسي، اللي هو بيبسي ترو. بيبسي ترو الاخضر والبيبسي الشفاف. لا، راح نجرب البيبسي الاخضر وبعدين راح نعطيكم تقييم البيبسي الشفاف، لان البيبسي هذا له قصة جميلة. بيبسي ترو. لحظة. يا حبيبي، ليش يا بيبسي ترو؟ ليش يا بيبسي ترو كذي تسوي فينا دمر؟ ليش؟ بسم الله. ريحته غريبة، بيبسي على أعشاب تقريبا، أو واو. ما راح أقول لكم شلون طعمه، راح أقول لكم طعمه بعد ما نجرب كريستال بيبسي أو البيبسي الشفاف. والحين جاهزين للحظة الحاسمة. كريستال بيبسي أو البيبسي الشفاف، قصته أنه تم إنتاجه في التسعينات، في أول التسعينات، وما صار له يمكن إلا كم سنة، 2-3، وقطعوه من كل الجمعيات للأسف، لأن شركة كوكاكولا سوت حركة خلت شركة بيبسي تخسر مشروبها الجديد اللي كان وايد مربح شركة بيبسي. سوت شيء مقلد لي كريستال بيبسي، هذا الكلام في التسعينات. سوت كوكاكولا شفاف، ولكن طعمه جدا سيء، وحركة متعمدة منهم على أساس عشان يخلون شركة بيبسي تخسر. فهذه الحركة البايخة من كوكاكولا المتعمدة نزلت من أرباح بيبسي إلى درجة كبيرة، إلى درجة أن أجبرت شركة بيبسي أن تشيل البيبسي أو تكنسل البيبسي الشفاف من كل الجمعيات. ففي سنة 2016 LA Beast، من يعرف LA Beast؟ شخص أو يوتيوبر يحب يسوي تحديات على اليوتيوب، اللي بسببه خلى شركة بيبسي ترجع كريستال بيبسي ولفترة محدودة. في سنة 2016 سوى سبام على شركة بيبسي، إن خلى كل معجبين أو خلى كل العالم يدزون رسائل لشركة بيبسي إن bring back crystal Pepsi, bring back crystal Pepsi, bring back crystal Pepsi, bring back crystal Pepsi، على مواقعهم التواصل الاجتماعي وعلى صفحتهم الرئيسية وعلى كل فيديو ينزله وعلى كل تحدي
ينزله، كان يحط برينج باك كريستال بيبسي، وكان يحط صور لكريستال بيبسي، البيبسي الشفاف، الى ان جات له رساله من شركه بيبسي. شركه بيبسي ارسلت لي ال اي بيست، ما له شغل مستر بيست، ال اي بيست غير ومستر بيست غير. شركه بيبسي ارسلت رساله كانت صدمه مفاجاه كبيره للناس كلها اللي معجبين البيبسي، اولهم ال اي بيست. نزلوا الرساله اللي هي هذه: عندنا لك مفاجاه واخبار ساره ان احنا راح نرجع كريستال بيبسي لفتره محدوده. المهم اللي يحب يقرا تفاصيل كريستال بيبسي اكثر يدش على جوجل ويقرا اكثر. يلا الحين نجرب ونقيم احلى بيبسي نزل بالتاريخ. على فكره شغله اخيره، هذا اخر اصدار لكريستال بيبسي، يعني من 2016 الى 2023 هذا الشكل الاخير، لان قبل ما نزلوا اصدار امريكي واصدار كندي الشكل يختلف، الغطاء لونه ازرق. فهني منزلين 30 سنه كذكرى سنويه، 30 year anniversary. وهذه الكولكشنات اللي عندي من اول اصدار لكريستال بيبسي الى اخر اصدار. ويلا الحين نجرب احلى مشروب بالدنيا. يا جماعة معقولة هذا بيبسي شفاف؟ احنا اللي تعودنا عليه السفن بيكون شفاف، تعودنا على مشروبات ثانية تكون شفافة، ولكن بيبسي مستحيل. خلينا نجربه. بسم الله. كريحة بيبسي ولكن مو بيبسي. كطعم طعمه فعليا بيبسي، ولكن ضايفين فيه مادة محلية أكثر أو النحالي أكثر من البيبسي العادي. كانتعاش 10/10، تقييمي له 10/10. وقالوا الإصدار هذا اللي هو على مرور 30 سنة راح يكون آخر كريستال بيبسي للأسف. ولكن بالنسبة لي أنا كأقوى بيبسي شربته أرد وأقول بيبسي الكاكاو، وهذا كثاني أقوى بيبسي شربته بحياتي. ثالث أقوى بيبسي اللي هو بلاك تشيري كولا. إذا نرجع حق بيبسي ترو، أنا ما قلت لكم طعمه، ولكن طعمه جدا جدا مقارب لي كريستال بيبسي، بس في نكهة خفيفة من الأعشاب، ولكن كطعم نفس كريستال بيبسي ونفس الريحة نوعا ما. زين هاني في بيبسي أزرق حاطه طول اليوم وما قيمته، وعندك بيبسي وردي ياباني ما قيمته. الحين أقول لكم قصتهم. بيبسي ساكورا أو البيبسي الوردي، بيبسي ياباني بنكهة الساكورا. للأسف نزل لفترة محدودة وماني محصله بأي مكان، ولكن جربته. خذت واحد ككولكشن والثاني شربته في سنة 2019، وريحته فعلا يعني عطرية كانت. من كثر ما أنه قديم صار عندي فترة، من كثر ما أنا مخزنه لفترة طويلة، اللون الوردي راح خف قل وقاعد يصير شفاف نوعا ما. ريحته كلونيا حلوة على حلاو أو حلاو كلونيا تقدرون تقولون. طعمه كذلك يعني نفس الوصف نفس الريحة، ولكن طعمه فعليا مو بيبسي، مشروب كأنه مشروب ثاني. اليابان دائما كذي. تقييمي له 7/8. في شغلة نسيت أذكرها جدا مهمة،
بخصوص الدكتور بيبر اللي بنكهة الفراولة، في شيء ينافسه وبقوة اللي هو أقوى كوكا كولا جربته، كوكا كولا بنكهة الفراولة. كوكا كولا ياباني صار نادر، نزل لفترة محدودة. طبعا أنا دائما أطلب حبة عشان أجربها وحبة عشان أخليها ككولكشن. والشغلة الثانية، هذه أقوى ثاني نكهة كوكا كولا مرت علي، اللي هي بنكهة الآيس كريم أو الفانيلا فلوت. فعليا طعمها آيس كريم على فانيلا، يعني جدا جدا استمتعت فيها النكهة. كذلك نزلت لفترة محدودة هي والستروبري الفراولة، كوكا كولا فراولة. ما تهنيت فيهم لأن كانت لفترة محدودة، كنت لما أطلب من برا كانوا يعني وكان الوزن جدا غالي، فاكتفيت بحبتين. وقبل ما نختم الفيديو عندنا نكهة أخيرة اللي هو بيبسي بلو، البيبسي الأزرق، أو اللي هي نكهة البلو بيري، التوت الأزرق. عندنا الحين شو الفرق بين هذا وهذا وهذا؟ نزل لفترة محدودة في بداية الألفينات، وفي 2019 رجعوه، ولكن كان أول إصدار ينزل اللي هو الإصدار الإندونيسي. هذا الإصدار الإندونيسي غير عن الإصدار الأمريكي من ناحية الطعم والشكل والريحة، وهذا الإصدار الأوريجينال الأصلي الأول. انزين، هذا الإصدار الأمريكي نفس الريحة والطعم. شو الفرق بين الإصدار الأمريكي والإصدار الإندونيسي؟ الإصدار الإندونيسي طعمه فيك مزيف، أو توت حلاوة مزيف، حلو طعمه، ولكن يعني ما يعطيك شعور التوت الأزرق اللي أنت متعود عليه أو اللي أنت تحبه. شفت المنظف الأزرق اللي أنتم تمشون فيه؟ يعني على حلاوة التوت الأزرق المصنع، الحلاوة المصنع اللي طعم الفيك وايد واضح فيه. أما الأمريكي هو الأصلي. أنا ما جربت الأولي أو أول إصدار، ولكن لما جربت هذا فعلا يعطيك قوة انتعاش على مذاق التوت الأزرق الأصلي الحالي، كريحة كطعم. تقييمي له كان 9.5 من 10 إلى 10 من 10. هذا أنا أعطيه 6 من 10. وهذا كان الفرق بين النوعين، النوع الأمريكي والنوع الإندونيسي. أتمنى أنكم استمتعتوا بالفيديو، واللي ينام بنص الفيديو نوم العوافي، وتصبح على خير. فضلا لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، لأن دعمكم لي يخليني أستمر وأقدم محتوى أفضل. ومن هنا أعزائي تنتهي سهرتنا العشاء. كنتم مع آسر وهاني، أشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله، وأشوفكم على خير.